لما الواحد منا يمرض بعيد الشر عن الجميع، أول شيء يسويه أنه هو بيفكر يروح لأي عيادة معروفة وسمعتها طيبة. وليش عيادة معروفة وسمعتها طيبة؟ على أساس أنه يكون يتأكد أن العلاج اللي راح يقدمون له والتشخيص بيكون تشخيص صحيح. ومهم جدا أن الدكتور أو مجموعة الدكاترة اللي موجودين في هذه العيادة يكون عندهم اعتماد دولي. فتخيلوا معي لو يكون في مبادرة أطلقتها شركة بحرينية تدير المنشآت الطبية مثل العيادات والمراكز والمستشفيات، وتسمح لراعي المؤسسة الصحية بأنه يستفيد من خلال تقديم خدماتها من خلال تقييم وتطبيق الجودة والاعتماد الدولي، كل ذي مجانا وبدون أي رسوم. والله ممتاز. مثل هالمبادرات الطيبة تهدف الشركة من خلالها عشان تدعم القطاع للنهوض به ليتمكن من المنافسة على مستوى الخليج وعلى مستوى المنطقة. طبعا عموما راح نتكلم أكثر عن هالموضوع معنا أصحاب المبادرة بنفسهم موجودين معنا اليوم في الاستديو. مدير العمليات التنفيذية في شركة كايزن باسم أحمد مبارك. أخوي باسم يا مرحبا فيك. مرحبا فيك. وسعداء جدا بوجودك وبوجود هذه المبادرة الطيبة. أنا أسعد. أيضا مدير تطوير البرامج في شركة كايزن الأستاذة يارا ماهر العيسي. يا مرحبا فيك أستاذة يارا. سعداء أيضا بوجودك معنا. قبل ما نتكلم أكثر عن هذه المبادرة ونوع المبادرة وشنو هي المبادرة بالتحديد، شوف معاكم هذا التقرير ونرجع مرة ثانية لهذه المبادرة. نتابع أهم التحديثات والاشتراطات القانونية وأهم بنود الاعتماد لدى جميع القطاعات المشرفة على القطاع الطبي. نحرص على تزويد عملائنا بأهم وأدق التفاصيل لضمان الحصول على أعلى معايير جودة. الجودة ترتبط بالمعرفة. يسعد عاملونا في القطاع الطبي على اكتساب الخبرات الجديدة من خلال الدورات التدريبية. نحرص بكايزن على استقطاب أحدث وأفضل البرامج التدريبية الاحترافية في مختلف المجالات الطبية. تسهيل الوصول لهذه البرامج يوفر الكثير من الوقت والجهد والمال على الطواقم الطبية. حرصنا في كايزن على توفير كوادر طبية متخصصة لتقوم بمهمة الإدارة. نجد في هذا الأمر أثراً إيجابياً كبير على المنشآت التي نتعامل معها. نحن نمتلك ثقافة وأسلوب تفكير الأطباء، لكن في ذات الوقت نجيد الإدارة وتنظيم المهمات وتطوير الأقسام. فهمك لثقافة المنشأة مفتاح التواصل الإيجابي مع طاقم عملها. كممرضة أكسبتني تجربة العمل الإداري في العيادة المزيد من المهارات والخبرات. نحن في كايزن نحرص على تطبيق معايير الإدارة الاحترافية عبر أشخاص مؤهلين على المستوى العلمي وعلى المستوى الشخصي. مطلوب تطبيق معايير معينة وضعت من أجل تقييم أداء الأطباء والمؤسسات الطبية والمستشفيات، وهذه هي أساس ثقة المريض في هذه المؤسسة. يتطلع إذا كانت هذه المؤسسة حاصلة على درجات التميز أو لا. مستوى الأداء وحصولك على شهادة الأداء هي أساس لخدمات صحية مضمونة وآمنة الآن وفي المستقبل أيضا. باسم، يعني شفنا هذا التقرير معاك واللي يبين عن شركة كايزن والمبادرة اللي تقدمونها، بس احنا قبل لا نتكلم في تفاصيل هذه المبادرة نبي في البداية تكلمونا عن الشركة وعن الخدمات اللي تقدمونها. طبعا شركة كايزن تأسست من 3 سنوات. هي شركة متخصصة لإدارة المنشآت الطبية. من ضمن خدماتنا هي اللي هو الإدارة الشاملة للقطاع المراكز الطبية، كانت عيادات أو مستشفيات. الإدارة العامة بشكل عام إلى أي مؤسسة أو مستشفى تحتاج اللي هو دعم مثل ما نقول للتدريب الطبي اللي هو المستمر، إلى قسم الآي تي، إلى المعدات الطبية، بالإضافة إلى الجودة. فمن خلال إدارتنا لهذه المنشآت وجدنا أن في حاجة ماسة إلى كل عيادة، كانت سواء الدكتور الواحد أو كان المستشفى، إلى تطوير الجودة في هذا القطاع، خصوصا أن الجودة تعني مكافحة العدوى، تعني
اللي هو الثقة في التشخيص باسم يعني. بالضبط، جودة التشخيص، الأدوية، كل الأمور البروسيس اللي ممكن المريض يتعرض إليها. فعلى هذا الأساس لقينا أن القطاع الطبي فيه حاجة أن إلى الدعم، خصوصا أن هذه الأمور مكلفة. الشركات الأجنبية يعني باهظة الثمن، فاعتقدنا أن احنا دورنا كشركة محلية بالأول والأخير أسرنا تتعالج في هذه المراكز الطبية. فبطبيعة الحال بما أن احنا يعني عندنا الإمكانية والقدرة، فأطلقنا هذه المبادرة. للأمانة حصلنا دعم من الهيئة الوطنية للمهن والتراخيص الطبية، من خلال أنهم يعني يعرفونا على الداتا الموجودة من البحرين، وإحنا نتواصل بشكل مباشر معهم. أنتم بتسهلون من مهمتهم، تسهلون من أداء عملهم، وأنتم سهلتوا عليهم أمور كثيرة. بلا شك بلا شك. أستاذة يارا، يعني لو بنتكلم عن أهم النقاط والمتطلبات اللي بحاجة لها المراكز الصحية ولا القطاع الصحي في البحرين أنه يركز عليها. للأمانة في عدد كبير من الأشياء لابد للقطاع الطبي من أنه يركز عليها. بداية لازم نعترف أنه القطاع الطبي الآن في البحرين أمام تشالنج أو تحدي كتير كبير. عندنا طفرة كبيرة بعدد المنشآت الطبية اللي تم تسجيلها مؤخرا، واللي قاربت تقريبا 800 منشأة على ما أظن. بالإضافة لأنه في نسبة كبيرة من هذه المنشآت حصلت تراخيصها في مرحلة من المراحل، في حين أن نهر يعني نهاية السنة الماضية أو منتصف السنة الماضية فرضت مجموعة من الشروط لرفع المستوى الجودي. بالضبط. فإذا كان على النقاط فالتحديات كثيرة، في نقاط كثير خصوصا في موضوع الجودة، في موضوع الانفكشن كنترول، موضوع العدوى إلى آخره. الجودة نحن لما بنحكي عن الجودة نحن ما بنكون فقط عم نحكي عن جودة المنشأة بشكل عام، احنا عم نحكي عن تفاصيل التفاصيل في المنشأة. صحيح. يعني حتى احنا ككايزن لما بنحكي عن الجودة بنتطرق حتى الطريقة اللي بتقدم المنشأة نفسها فيها للناس من السوشيال ميديا. خلينا نسهل الموضوع اكثر حق المشاهد، شلون احنا يعني شلون انتم تدققون على تفاصيل التفاصيل؟ يعني نحن كشركه كايزن لما بنروح على سبيل المثال لحتى نركز، نحن عندنا خدمات كثير بتتواصل بالتريننج، التدريب المستمر للقطاع الطبي الى اخره. بس انا رح ركز تحديدا على السيرفيس المجاني اللي نحن قدمناه. نحن كسيرفيس اللي بنعمله انه نحن بنتواصل مع الجهات، اوكي، بنعمل مثل اتفاقيه معها بنضمن فيها سريه معلوماتها بالكامل، بالاضافه لانه نحن نقدم لها تقرير بنوضح لها في كل الاشياء اللي هي لازم تعدلها لحتى تستطيع تجاوز الاعتماد اللي هو مطلوب من نهرة، اللي هو صار شرط الزامي الان، ما عاد فيك انك تجدد التراخيص تبعك او انك تمشي باوراقك بشكل طبيعي من دون ما تعدي الاكريديتيشن او الاعتماد من نهرة. اللي بنعمله انه بيروح الفريق تبعنا طبعا هو فريق متخصص، اوكي، هو من كوادر طبيه، يعني نحن ما بنحط اي حدا في قطاع في المجال يعني على القسم الاكريديتيشن او الاعتماد الا اذا كان من خلفيه طبيه، مؤهل طبيا لعده اسباب. اول شيء لازم يكون عنده المهارات السكيلز، وثاني شيء نحن بنعرف انه الاطباء لهم اسلوب معين في التعامل، فاحنا بنجيب طبيب لطبيب. طبيب. بعد هذه المرحله بنعمل مثل يعني بحث كامل في المكان، نستقصي ادق التفاصيل، بنطلع على الاتش ار، بنطلع على الاي تي السيستم السوفت وير اللي هم بيستخدموا، بنطلع السجلات الطبيه كيف بيتم، لانه السجلات الطبيه مثلا على سبيل المثال لابد من ان يكون في سجل دقيق وواضح للمريض مشان تجنب الاخطاء الطبيه، تجنب اي نوع من الالتباس في التشخيص او في الادويه او الى اخره. جميل. في مرحله متقدمه كمان لابد من ان نتاكد من انه الستاف اللي موجود عنده معرفه وخبره واضحه تجاهه كيف يتعامل مع التعقيم، لانه خصوصا موضوع الانفكشن هذا موضوع جدا جدا مهم. نحن بنعرف انه ممكن تكون عياده في اي مكان، تشاء الصدف انه واحد من عائلتك او انت او اصدقائك يزور هذه العياده. أكيد. وممكن يكون الستاف هو مو خطا، هو قله معرفه او عدم اطلاع، فاحنا كمان بنغطي هذه الاريا. بعد هذه المرحله طبعا هي فيها تفاصيل كثير، اوكي، بعد هذه المرحله نحن بنعد تقرير مفصل بنقدمه للجهه المسؤوله، لازم يكون الشخص اللي بيتخذ القرار في المنشاه، بنقول له انت عندك الاشياء التاليه لابد من انك تشتغل عليها بشكل مباشر، اوكي، في امور فيها محضر قضائي بتسكر لك المكان، في امور ممكن يكون فيها تسبب اذيه للمجتمع او اذيه للمرضى اللي عندك، لابد من انك تشتغل عليها فورا، في امور ثانيه تبدا تشتغل عليها يعني تدريجياً. مع الوقت بالتدريج.
باسم، يعني اليوم عشان احنا نوصل حق المراكز ونوصل حق المستشفيات وهذه العيادات لابد انه يكون في تنسيق ما بين عده اطراف، يعني ويمكن اهم هذه الجهات اللي لابد انه يتم التنسيق معاها مثل الهيئه الوطنيه لتنظيم المهن والخدمات الصحيه ونهره وغيرها. فآلية التنسيق بينكم وبين هذه الجهات شلون تتم؟ طبعا في مشاريع، اكثر مشروع مشترك بيننا وبين نهره بالذات، من ضمنها ان يعني طبيعه الخدمه اللي راح تقدم ومدى اهليه شركه كايزن في انها تقدم هذا النوع من الخدمات. لان مثل ما تفضلت زميلتي يارا ان الموضوع له ابعاد جدا كبيره، في تفاصيل جدا دقيقه، قوانين وانظمه، قوانين محليه دوليه، بعض الامور لها علاقه بالادويه، بعض الامور لها علاقه بالتعقيم. فاحنا بدورنا في اجتماعات تعتبر مستمره مع الهيئه، نتواصل معاهم بطريقه ان احنا ناخذ كل المستجدات اللي يطرحونها، على اساس ان احنا نطمئن ان احنا ماشيين حسب القوانين والانظمه المعمول فيها في نهره. بشكل عام يعني مثل ما عارفين اليوم في راح يكون تطبيق الزامي انترناشونال ستاندردز، فنستسقي هذه الامور بعد من الخارج، يعني غير اللي هو القوانين المعمول فيها في البحرين، وفي طبعا قوانين للصحه القديمه يعني قبل لا نهره، وفي قوانين تشريعيه اللي هي اصدرت حديثا. احنا بتواصلنا باجتماعاتنا المستمره نستسقي هذه المعلومات ونطمئن ان احنا القوانين اللي نطبقها على القطاع الطبي تكون حديثة. يعني كأنها معايير محلية لكن أيضا نراعي فيها طبعا تطبيق المعايير ما الدولية. في شك، ما في شك. جميل جدا. في مساعي في البحرين أنهم يجذبون استثمارات طبية للبحرين، فهذه المبادرة من شأنها تعزز هذا الاستقطاب للمستشفيات العالمية، للعيادات العالمية للبحرين. أكيد أكيد. إحنا بننظر لموضوع القطاع الطبي بشكل شمولي. أوكي، ما ممكن أنه نطلع على الموضوع الطبي أنه فقط هو سيرفيس صحي. بالضبط. إحنا لازم نعرف أنه الاستثمار في القطاع الطبي مكلف جدا، أوكي، متطلب جدا، فيه ريسك كتير عالي. لما بتحقق معايير جودة جدا عالية، لما بتوجد مجموعة من القوانين بتضمن لك أنه المنشأة تبعيتك ما راح تتعرض لمطبات بسبب أنه في تهاون بالتنفيذ أو بالتطبيق أو إلى آخره. صحيح. هذا بيدفع المستثمرين من خلينا نسميها براند عالمية أو منشآت عالمية لأنها تحس أنه البحرين هي أرض مناسبة لهذا النوع من الاستثمار. جميل. احنا عم نحاول نسعى، أوكي، احنا صحيح شركة خاصة، لكن أولا وأخيرا نحن بنوجد نفسنا ضمن السياق العام للبلد. نحن بنعرف أنه نجاحنا كشركات خاصة نحن وغيرنا، أوكي، هو مؤازر للتجربة الحكومية الكبيرة اللي عم تحاول أن تنجح في هذه البلد. الهدف هو يعني نحاول نصنع من البحرين منطقة جاذبة للسياحة العلاجية، أوكي، على مستوى المنطقة. وهذا الشيء فعلا بدأت خطوات في البحرين توجد، يعني في خطوات كتير كبيرة لهذا الموضوع، من بينها بالتأكيد موضوع تطبيق الجودة. لما بتطبق الجودة معناتها أنت رفعت المستوى، معناتها أنت صرت محط أنظار حتى شركات عالمية بأنه ترى الجماعة هدول الموجودين بالبحرين عم يطبقوا هذه المعايير، إذا هن بيستحقوا أنه نحن نحاول ننقل الاستثمار تبعنا لعندهم. جميل. صحيح، يعني كلام يارا أفضل من أي كلمة ممكن احنا نقولها في ختام أكيد. فقرتنا لهذا اليوم. كل الشكر والتقدير لك أستاذ باسم أحمد لكم. مبارك، مدير العمليات التنفيذية في شركة كايزن. وأيضا الأستاذة يارا ماهر العيسى، مدير تطوير البرامج في شركة كايزن أيضا. شكرا لكم. هذه البلد فيها الخير والأوادم الطيبة اللي تطلق مثل هذه المبادرات الإنسانية وتشجع على وجود اعتمادات دولية ذات جودة عالية. احنا ما نبي نستخدم كلمة اللي هو طبعا المصطلح الدارج اللي بنقول ان احنا نقدم خدمات وما يدخل في مخباها شيء، لكن احنا بنقول تقدم خدمات مجانية لأجل هذا الوطن. صحيح. لأجل رفعة البحرين ولأجل رفع مستوى الجودة أو جودة الخدمات المقدمة مثل ما ذكرت ضيفتنا. هذه المستوى راح يعزز وراح يساعد في تطور ودعم مملكة البحرين والأفراد وبتساندهم، وبكذي بيكون مستقبل عيالنا في أيدي أمينة. وكل هذا الشيء بجهودكم وبدعمكم اللي يدفع المرء دائما للعطاء والنجاح لهذا البلد اللي احنا كلنا نعتز فيه، ان احنا نكون عياله ونخدم هذه البلد بافضل ما عندنا. هذه يمكن كانت فقراتنا لليوم فواز، وان شاء الله يا رب يعني ختامها مثل ما نقول دائما مسك مع هذه المبادرات المحليه الانسانيه الجميله. نلقاكم ان شاء الله في حلقه باكر. تصبحون على خير. تصبحون على خير.